على مر الزمان تزداد قائمة الحيوانات المنقرضة في العالم لأسباب مجهولة أو معلومة، مثل الصيد الجائر والظروف البيئية المختلفة، من الأسباب التي تؤدي إلى الانقراض. ولقد جمعنا لكم 10 مقاطع نادرة لحيوانات انقرضت بالفعل ورحلت عن عالمنا. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 10. سحلية ميغالانيا. كانت سحلية ميغالانيا من المفترسات العملاقة، من الحيوانات الكبيرة خلال العصر البليستوسيني، وعاشت في جنوب استراليا، وهي تشبه في الشكل سحلية كومودو الخطيرة، ولكن ميغالانيا كانت أكبر وأضخم في الحجم، كما أنها كانت سامة بدرجة كبيرة، وهي من الحيوانات المنقرضة والمرعبة لشدة ضخامتها، فيصل طولها حوالي 7 أمتار، بينما تزن حوالي 620 كيلوغرام، مما يجعلها أكبر سحلية أرضية. ويعد ذلك النوع من السحالي من أنواع السحالي السامة، إذ أن لعابها كان أشد أنواع السموم فتكا. وكان للميغالانيا أطرافا بنيت بشكل كبير وضخم، وكذلك كان لها جمجمة كبيرة مستدقة للأمام، وكانت أسنانها الشبيهة بالشفرة المسننة القوية في الافتراس. وتقدر سرعة ركض الميغالانيا ب7 أميال في الساعة. ويرجح أن سبب الانقراض هو وصول المستوطنين الأستراليين وتغير الظروف البيئية، والذي كان سببا في انقراض الميغالانيا وغيرها من حيوانات أستراليا الضخمة في السياق نفسه. رقم 9. النمر التسماني، والذي يطلق عليه أيضا الذئب التسماني، وهو من الحيوانات المنقرضة، حيث مات آخر نمر تسماني في عام 1936 في حديقة حيوان هوبرت، ليعلن بعد ذلك عن انقراضه بشكل رسمي. كان النمر التسماني آخر نوع معروف من فصيلة الثيلاسينيات، التي عثر على أحافير لها تعود حتى عصر الهولوسين. وعاش نمر تسمانيا بشكل واسع في ولاية تسمانيا في استراليا، كما رصد تواجده في غينيا. وكان يشبه في شكله كلبا ضخما ذا شعر قصير، رغم تميزه عن الكلاب بذيله القوي والخطوط الفريدة التي تغطي ظهره وذيله. وجماجم النمور التسمانية والذئاب الرمادية متشابهة جدا، رغم أن النوعين لا يرتبطان ببعضهما. وكان نمر تسمانيا يعتمد بشكل أساسي على صيد القوارض الصغيرة وكذلك الطيور والأغنام. ويتراوح طول نمر تسمانيا ما بين 100 إلى 130 سنتيمتر، ويبلغ متوسط طول ذيله حوالي 50 سنتيمتر. وأكثر ما كان يتميز به هو قدرته على فتح فكيه إلى حد غير عادي، يصل إلى 120 درجة. وعثر في استراليا على العديد من رسومات الكهوف التي تصور النمور التسمانية، منها ما يعود على الأقل إلى 1000 عام قبل الميلاد. وقام فريق بحث في المتحف الأسترالي بإطلاق مشروع استنساخ النمر التسماني، وتمكنوا من استخراج الحمض النووي. وبحلول عام 2005 قرر الباحثون أن جودة الحمض النووي كانت سيئة للغاية، وتم إلغاء المشروع. رقم 8. الموى العملاق. موى العملاق هو من النعاميات، ومكان وجودها كان نيوزيلندا لآلاف السنين، وانقرضت معظم أنواع الموى إن لم يكن كلها بسبب وصول المستوطنين الموري إلى الجزيرة منذ 1300 ميلادية، فانقرضت أنواع الموى بسبب الصيد الجائر واختفاء الغابات. وصرح البعض أن مجموعات صغيرة من الموى كانت لا زالت موجودة حتى القرنين 18 وأوائل القرن 19. وطائر الموى العملاق هو من أطول الطيور، حيث يبلغ طوله 3 أمتار من الرأس للذيل. وبلغ وزن هذه الطيور ما يقارب 240 كيلوغراما. وكان لون ريشه بنيا محمرا ويشبه الشعر، ويغطي هذا الريش جميع أجزاء جسمه عدا الرأس والأرجل. ولهذا الطائر أقدام كبيرة وعنق طويل يسمح له أن يتغذى على النباتات. وكان رأس الموى صغير بالنسبة لحجم جسمه. رقم 7. الأسد البربري. الأسد البربري، والمعروف أيضا باسم أسد الأطلس أو الأسد النوبي، ويتراوح وزنه بين 180 إلى 270 كيلوغراما. والصيد العشوائي تسبب في انخفاض أعداد الأسد بشكل كبير، مما أدى إلى انقراض هذه الأنواع. وتشير السجلات إلى أن آخر أسد بربري قتل في جبال أطلس في عام 1922 ليتم الإعلان عن انقراضه. وكانت الأسود البربرية من ضمن الوحوش التي استخدمها الرومان لقتال المصارعين في الكولوسيوم. وكان الرومان ينقلون الأسود من شمال إفريقيا إلى روما
بأقفاص مغلقة تماما، ويسجنونها لأيام عديدة بلا طعام لتصبح أكثر شراسة، ومن ثم يطلقونها على المصارعين والمجرمين. في حين آخر كانت تعطى الأسود البربرية كهدايا قيمة أحيانا بدلا من الضرائب في بعض الإمبراطوريات. رقم 6. الثتل. الثتل أو الهرتيبيز، وهو نوع منقرض من الظباء، ويعتبر الثتل من الظباء التي كانت تقطن الأراضي العشبية، والذي كان يتواجد عبر معظم إفريقيا الشمالية والشرقية، ووجد بصورة كبيرة في مصر وتونس والمغرب والجزائر. ويبلغ ارتفاع الثتل 1.5 متر، ويزن ما بين 80 إلى 120 كيلوغراما، ولون هذه الحيوانات بنيا مائلا إلى الصفار، وله قرون يصل طولها إلى 70 سنتيمترا. وكان لهذا النوع شعبية كبيرة في مصر القديمة، فكان قدماء المصريين يستأنسوه كمصدر للغذاء ولحمل الأشياء. ورغم هذا تعرض الثتل للصيد، فانقرض بفعل الصيادين الأوروبيين، وقتله الفرنسيون المستعمرون في الجزائر. ونفق آخر حيوان من الثتل في حديقة الحيوان في باريس في عام 1923. رقم 5. كواجا. حيوان الكواجا هو أحد الحيوانات المنقرضة والأكثرها شهرة في أفريقيا، فهو نوع فرعي من الحمار الوحشي الذي يعيش في السهول، والذي يتم العثور عليه بأعداد كبيرة في مقاطعة الكاب في جنوب إفريقيا. ويختلف كواجا عن الحمير الوحشية الأخرى بشكل رئيسي في وجود خطوط على الرأس والرقبة والجزء الأمامي من جسمه، والخطوط البنية بدلا من البيضاء على الجزء العلوي. وأصبح حيوان الكواجا من الحيوانات المنقرضة حديثا بسبب المتغيرات الطبيعية والصيد الجائر، لأنه كان يطارد بلا رحمة من أجل اللحوم والجلود من قبل المزارعين والصيادين في جنوب أفريقيا. ونفق آخر حيوان من الكواجا في عام 1883 في حديقة حيوان أمستردام في هولندا. رقم 4. طائر الدودو. الدودو كان طائرا عاجزا عن الطيران، وقد كان مستوطنا في جزيرة موريشيوس شرق مدغشقر في المحيط الهندي. وأقرب نوع للدودو من نفس الفصيلة هو طائر ناسك رودريغيس وحمام نيكوبار. ويشارك طائر الدودو الحمام في بعض الخصائص مثل الفك السفلي وإبهام القدم. ويختلف الدودو عن الحمام بشكل رئيسي في حجم الأجنحة الصغيرة وحجم المنقار الكبير. وتبين من بقايا طائر الدودو أن طوله يقارب المتر الواحد، ووزنه ما بين 10 إلى 21 كيلوغراما. وقد تم وصفه أن له ريشا بنيا مع رمادي، وأقداما صفراء ورأسا رمادية عارية، ومنقارا أسودا مع أصفر، ويضع بيضة واحدة فوق الأرض. ويعتقد أن سبب عجز طائر الدودو عن الطيران هو سهولة حصوله على المصادر الغذائية الوفيرة والغياب النسبي للحيوانات المفترسة في موريشيوس. وكانت آخر رؤية لانتشار طائر الدودو في عام 1662، وكثيرا ما يعتبر رمزا للانقراض والتقادم حتى وقتنا هذا. رقم 3. الضفدع الذهبي، وهو من البرمائيات المنقرضة حديثا. ويعد الضفدع الذهبي من بين أشهر أنواع الضفادع، والتي تعد من الضفادع الجذابة نظرا للونها المميز. وهذا الضفدع يسكن الغابات المطيرة الرطبة التي تحيط بمونتيفيردي كوستاريكا، ولكن في عام 1989 وبسبب الطقس الغير المنتظم قد جفت البرك قبل نضوج اليرقات، وظلت أعداد الضفدع الذهبي في تناقص مستمر، وتم العثور على ذكر واحد فقط. وكان هذا هو آخر ضفدع ذهبي قد سجل، إلى أن اختفى تماما وأعلن انقراضه. ويرى البعض أن الضفدع الذهبي من بين أخطر المخلوقات التي توجد على سطح الكوكب، فجلد ذلك الضفدع سام جدا، ومن الممكن أن يعرض حياة الإنسان إلى الخطر. وأكدت الكثير من الدراسات أن الكثير من الناس كانوا يلجؤون إلى السهام من أجل صيد الحيوانات بشكل عام. وعندما تم فحص السهام التي يتم من خلالها عملية الصيد، تم التأكد من أن تلك السهام مغمورة بشكل كبير في السم، وذلك السم قد تم الحصول عليه من الضفدع الذهبي السام. لذا فقد وقع الكثير من الضفادع الذهبية فريسة في يد الكثير من الصيادين لاستخدامهم في سم السهام، ومن ثم سهولة الصيد. رقم 2. سلحفاة جورج الوحيد. سلحفاة جورج الوحيد هي سلالة منقرضة من سلاحف الغالاباغوس العملاقة، وهي أضخم كائن حي في فصيلة السلحفيات، وتحتل المرتبة 10 بين أضخم الزواحف الحية، حيث تعيش لمدة تزيد عن 100 عام. ويرجع أصل السلحفاة جورج الوحيد إلى جزر غالاباغوس
حيث كانت تقطن جزيرة بينتا بالإكوادور في أمريكا الجنوبية، وكانت آخر سلحفاة معروفة من نوع فرعي من سلاحف الغالاباغوس، غير أنه نفق في 24 من يونيو سنة 2012، مما يجعل هذا النوع منقرضا حاليا. وكانت تعد سلحفاة جورج أندر كائن معروف على كوكب الأرض، كما كانت تمثل رمزا وطنيا وعالميا لجهود إنقاذ وحماية البيئة في جزر الغالاباغوس. ولقد حاول الباحثون مرارا جعله يتزاوج مع 2 من سلالتين مختلفتين، غير أن البيوض التي وضعها لم تفقس، وماتت سلحفاة جورج لأسباب غير معروفة. ويعتقد أن عمره بلغ أكثر من 100 سنة، فيما بلغ وزنه قرابة 100 كيلوغرام. رقم 1. الماموث الصوفي. الماموث الصوفي هو أحد أنواع الماموث التي عاشت خلال العصر البليستوسيني الحديث، وتطور الماموث الصوفي ليصبح نوعا منفصلا. وعرف الماموث بفضل اكتشاف جيف له كاملة ومتجمدة في ألاسكا وسيبيريا، بالإضافة إلى هياكل عظمية كاملة ومحتويات معوية سليمة وأسنان وبراز متجمد، إلى جانب الرسومات الكهفية الكثيرة التي وضعها البشر الأوائل في مواقع مختلفة من أوراسيا. وفي البداية شكلت تلك البقايا موضع جدال كبير بين العلماء الأوروبيين، فاعتقدوها تعود لمخلوقات أسطورية أو لحيوانات هلكت أثناء طوفان النبي نوح عليه السلام. ولم ينتهي هذا الجدال إلا سنة 1776، عندما عرف عالم الحيوان الفرنسي جورج كوفيه الماموث على أنه نوع منقرض من الفيلة. وكان الماموث الصوفي في نفس حجم الفيل الأفريقي، فكان يمكنه أن يصل إلى ارتفاعات تصل إلى 4 أمتار، ويمكن أن يزن أكثر من 6 أطنان. ويتميز الماموث الصوفي بفراء على الغطاء الخارجي، ولديه آذان قصيرة للحد من فقدان الحرارة، وهو مناسب تماما للبيئة الباردة، فهو كان موجودا في خلال العصر الجليدي الأخير، وكان موئلها الطبيعي عبر شمال أوراسيا وأمريكا الشمالية. وانقرضت المواميث جميعها عند نهاية العصر الحديث الأقرب، أي منذ حوالي 10,000 سنة. ويرجح أن سبب انقراضها كان بسبب اختفاء موائلها الطبيعية جراء التغير المناخي وكثافة صيد البشر لها، لكنها بقيت حية في بعض المناطق الصغيرة المعزولة، مثل جزيرة القديس بولس في ألاسكا وجزيرة رانجل في سيبيريا، التي صمدت عليها هذه الحيوانات حتى 4,000 سنة بعد انقراضها. ويشير الكثير من العلماء المعاصرين إلى إمكانية إعادة إحياء هذا النوع عبر الاستنساخ، نظرا لوجود أنسجة حيوية سليمة حفظت بالجليد طيلة قرون. شكرا لكم أعزائي على المشاهدة، وأتمنى أن تعجبكم موضوعاتي، وشكرا لكل من شجعني بالتعليقات الحماسية. تحية طيبة لكم جميعا، ونلتقي بكم في الفيديو القادم على خير بإذن الله. في أمان الله ورعايته.